يا هلا والله ومرحبا، الله يسعد مساكم بكل خير. مقهى رحيق البن افتتحوا رسميا. موقعهم حديقة الغروب الموجودة في محافظة راس تنورة مقابل شركة كاس اللي عند إشارة مرور محافظة راس تنورة. المقهى يعمل على فترتين، صباحية ومسائية. عندهم أطباق ومنيو، وعندهم أسعار الكافي غير أسعار السوق. فعلا أسعار الكافي عندهم معقولة جدا، يعني ما في كافي بذاك السعر قيمة الكوب. تابعوا. ومثل ما قلنا لكم، موقع الكافي في حديقة الغروب مقابل شركة كاس. طبعا الليزر اللي تشوفونه في رحيمة هذا الافتتاح الكافي. الكافي فيه قسمين، رجالي ونسائي، وكلها تعمل على فترتين، صباحية ومسائية. يمتاز مقهى CNC أو رحيق البن إنه عنده جلسات خارجية. هذا بالنسبة للقسم النسائي، في جلسات خارجية وفي الجلسات الداخلية. وهنا أوقات العمل الرسمي للكافي. راح دخلنا هنا، هذا القسم النسائي، كنبات وجلسات راقية، يعني شيء متعوب عليه. نوعية الكنب اللي عندهم يعني فيها استرخاء، فيه الخصوصية الموجودة. الستاير في القسم النسائي أو قسم العوائل، عندهم شاشة. وكذلك قسم الأفراد، جلسات خارجية، طبعا أجواء جميلة ومظلات. طبعا الجلسات إلين خلف المقهى. هذا قسم الأفراد. طبعا اللي بيجي اليوم فيه ضيافة، حاطين هنا ما شاء الله. راح أصور لكم المنيو وأصور لكم الأطباق. هذه الجلسات اللي داخل المقهى، هذه الطاولة جهزوها، الله يعطيهم الصحة والعافية. راح نتكلم عن المنيو حقهم ونسهب فيه. طبعا هذه تشكيلة بسيطة من اللي موجود في المنيو. عندنا مثل ما انتم شايفين الميني بانكيك، وعندنا الوافل، وعندنا الرول كريب، بالإضافة إلى الكرواسون، أكثر من نكهة، سادة وزعتر وجبن. القهوة العربية كذلك يقدمها رحيق البن، بالإضافة إلى الشاهي بأنواع مختلفة. وهنا قائمة المأكولات والمشروبات في مقهى رحيق البن. هذه فكرة على الأسعار الموجودة عندكم مثل ما انتم شايفين، يعني أسعارهم جدا مغرية، بالإضافة إلى جودة الكافي اللي موجود. الكافي اللي عندهم مختار ومنقى بعناية، يعني كيفة القهوة راح يعرف إنه القهوة اللي يستخدمونها ما هي قهوة عادية.